في بعض الأحيان تجد نفسك تعمل عملا ما ويأخذ منك وقت طويل، لكن لا تجد النتيجة المرجوة من كل هذا الجهد. وفي مرات أخرى تجد نفسك تعمل لساعات قليلة لكن بتركيز كبير، فتتفاجأ أنك قد أنجزت الكثير من العمل في وقت قليل. التركيز في العمل مهارة مهمة في ضوء التطور التكنولوجي الهائل الذي أصبح مصدرا للتشتت أكثر منه مساعدا في إنجاز العمل بتركيز. قيمتنا في السوق المعرفي الآن يحددها مستوى قدراتنا المعرفية وخبراتنا وقدرتنا على تطويرها باستمرار واكتساب مهارات جديدة، ويصعب ذلك في ظل وجود مشتتات كثيرة. وعلى الرغم من الفوائد الكثيرة التي أتاحها التطور التكنولوجي، إلا أنه من ناحية أخرى تسبب في زيادة مصادر التشتت، حتى أصبح من الصعب على الأشخاص التركيز في مهمة واحدة لمدة كافية دون انقطاع. المؤلف كال نيوبورت قدم لنا كتابه عمل عميق، قواعد لتحقيق نجاح مركز في عالم مشتت. تابعونا في ملخص هذا الكتاب. Yoso Animation. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوزيفول أنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. بيل جيتس مؤسس مايكروسوفت في كل سنة يقتطع عدة أسابيع أسماها أسابيع التأمل، حيث ينعزل تماما عن الناس ويعيش في كوخ صغير على البحيرة، لا يفعل شيء سوى القراءة والغوص في أفكاره. وفي عام 1995 ميلادي كتب بيل جيتس مذكرته الشهيرة موجة المد الشبكي، وفيها قدم لنا متصفح إنترنت إكسبلورر. يعرف المؤلف العمل العميق في كتابه بأنه مجموع الأنشطة المهنية التي يتم إجراؤها في حالة من التركيز الخالي من مصادر الإلهاء والتشتت، الأمر الذي يدفع بالقدرة المعرفية للقائم بالعمل إلى أقصى حدودها ويحقق أفضل النتائج، كونه يقوم على استنزاف كافة المعارف العقلية حتى آخر قطرة. هناك نوعان من الأعمال. أولاً الأعمال العميقة، وهي الأعمال التي تحتاج منك معرفة وقدرة وتركيز، ولا تستطيع القيام بتلك الأعمال في وجود مشتتات حولك، مثل الطالب وهو يحل مسألة معقدة، أو المهندس وهو يخطط لمشروع ما، أو الطبيب وهو يقوم بعملية جراحية. ثانياً الأعمال السطحية، وهي التي لا تحتاج منك لمعرفة كبيرة وتستطيع أن تقوم بها حتى في وجود بعض الإزعاج حولك، مثل ترتيب المنزل أو تصفح مواقع التواصل الاجتماعي أو قراءة الرسائل الإلكترونية. ومثل هذه الأعمال تستطيع أن تكلف فيها غيرك. وهناك ميزتان للعمل العميق. أولاً أنه نادر، فلا تجد الكثير من حولك يستطيع عليه، فالأطباء المتميزين قلة، ولن تجد جميع الطلاب متفوقين. الميزة الثانية للعمل العميق أن قيمته عالية، فالمحترفين في أي مجال دائما ما يصنع الفارق. وعندما تبحث عن مهندس معماري متميز أو طباخ بارع أو محاسب متمكن، فستجد قيمتهم السوقية عالية. كما قلنا سابقا أن العمل العميق يحتاج إلى معرفة وقدرة وتركيز، فالمعرفة تحتاج إلى دراسة وتعليم، والقدرة تحتاج إلى تدريب وممارسة، والمعرفة والقدرة تحتاج إلى وقت وتركيز. وبهذا نستنتج أن العقبات التي تواجهك عندما تريد العمل بعمق هي المشتتات والملهيات، وأكثر تلك المشتتات في عصرنا هذا هو الإنترنت، رغم الفوائد العظيمة التي يقدمها لنا، وبالأخص برامج السوشيال ميديا، إنستغرام، فيسبوك، سناب، واتساب، تيك توك. ولن تستطيع التخلص منها بشكل كامل، لكن عندك القدرة على التقليل منها، وذلك عن طريق 3 خطوات.
أولاً احذف التطبيق الذي لا تستخدمه إلا نادراً. ثانياً الحسابات التي لا تستفيد منها الغي الاشتراك فيها. ثالثاً كلما أردت أن تشاهد تلك التطبيقات اسأل نفسك ماذا تريد بالضبط حتى لا تسترسل مع تلك المقاطع التي لا نهاية لها. هناك حاجز آخر للعمل بعمق، وهو موضوع تعدد المهام، أو بمعنى أصح الانتقال من مهمة إلى أخرى في الوقت نفسه. فإذا كنت تذاكر مثلا مادتين في وقت واحد بحيث تنتقل من مادة إلى أخرى، فهذا الأمر لن يجعلك تذاكر بعمق، لأن العقل سوف يتشتت تركيزه عند انتقاله في كل مرة من مادة إلى أخرى، وكان الأفضل التركيز على مادة واحدة حتى الانتهاء منها، وأخذ فترات راحة خلال المذاكرة. لاكتساب العمل العميق هناك 5 نصائح تساعد على ذلك الأمر. أولاً، اجعل العمل العميق عادة، وذلك لأن الإنجازات الكبيرة تتحقق بالتراكم. وابدأ بساعة واحدة فقط من العمل العميق حتى تستطيع أن تصل بعد مدة إلى 4 ساعات يومياً. المؤلف يقول 4 ساعات يومياً من العمل العميق استطعت خلالها تحضير الدكتوراه في علوم الحاسب، وقمت بتأليف 5 كتب، وأيضاً كنت أقوم بمهامي في الجامعة. حاول أن تحدد ساعة معينة كل يوم، وأيضاً مكان هادئ تستطيع تطبيق العمل العميق فيه. ثانياً، حدد قواعد خاصة للعمل بعمق، اكتبها في ورقة على شكل قائمة مثلاً. تحديد المهمة بوضوح، عدم العمل على أكثر من مهمة، إغلاق الجوال في هذه الساعة، إحضار القهوة والشاي قبل البدء بالعمل. واكتب كل شيء يساعدك على العمل بعمق، وفي كل يوم قبل بداية العمل قم بقراءة هذه الورقة. ثالثاً، ضرورة الراحة، والمهم أن تكون الراحة الصحيحة، فكما ركزنا على ساعة العمل أيضاً نحتاج أن نعطي الراحة الصحيحة حقها. ونقصد بتلك الراحة هو أنك عندما تعمل على جهد ذهنك لابد أن تقوم براحة ذهنك أكثر من جسمك، فليس صحيحاً أن تكون فترة الراحة تصفح الجوال والإنترنت أو اللعب بالألعاب الإلكترونية والتي ستتعب ذهنك أكثر. والأفضل أن تنام أو أن تقوم بعمل رياضة خفيفة كالمشي. رابعاً، تابع مستواك واحفظ تقييم يومي، والمقصود هو متابعة تقدمك في العمل بعمق. فاليوم الأول مثلاً ما هو إنجازك، وكم الوقت الذي استغرق لهذا الإنجاز، وهل بعد فترة عندك القدرة على العمل بعمق بأكثر من ساعة، وهكذا حتى تقوم بتطوير نفسك. خامساً، تقبل الملل. التكنولوجيا الحديثة أصبحت تعطينا سرعة الحصول على المعلومة والتعلم والإنجاز، وبالتالي عندما تطيل العمل بعمق ستشعر بملل، وعندها لابد أن تصبر وتواصل حتى تستطيع كل فترة أن تزيد مدة العمل دون ملل. العمل العميق هو الذي سيجعل لحياتك العلمية والعملية قيمة أكبر، وهذا بعكس العمل السطحي الذي يشعرك دائما بأنك مشغول دون جدوى أو إنجاز حقيقي يشعرك بقيمة العمل أو أهميته. أخيرا، أتمنى أن أكون قدمت ما هو مفيد لكم في هذه الحلقة. شاركوها غيركم لتعم الفائدة، وادعمونا بالاشتراك في القناة وعمل لايك للمقطع. شكرا جزيلا للمتابعة. في أمان الله. Yo soy Animation.